شوفوا البياض كي داير، شوفوا يا سلام. شفتوا؟ هانتوما شتو الوجه كي كيتنقى، شتو الوجه. ديروها جربوها اللوبيا بهاد الطريقة اللي تشاركت معكم ماما، ما غاديش تستغناو عليها. كتخلي لك الوجه صافي مراية كيشعل، ما فيه لا بقع لا شوائب لا تجاعيد، كتجبد لك البشرة، كتنقيها وكتصفيها. السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ كدا مع الصحة؟ كنتمنى لكم تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم ان شاء الله تشارك معكم ماما واحد الماسك خطير في التبييض كيخلي بزاف الناس قالوا لي زكي نقصي من الاضاءة. ها انتم بلا اضاءه شفتونا، دابا نديروا الاضاءة. صراحة بالاضاءة احسن. اخويتي قعدنا نجوي تفضل الحرام امسخ. اش قال لي ولدي ما تخرج للزنقه حبيبتي، هو يجي قال لي يا ماما قلت ليه شنو؟ قال لي يسخك. يلا يمسخك يسخك، هذا راه صغير. قلت له انا عارف سمعتي هادشي. قلت لي انا، قال لي تي ماما حبيبه تا ماما حبيبي يسخك كبيده الكبيده. تنبوس فيه، قلت لهم بغيت نعرف شكون اللي قالها ليه. الدراري ضحكوا يضحكوا يضحكوا. قلت لها انت حبيبي ما بقاش تقولها لي، قولها لعلاء. دابا والله العظيم وليت كنتوحش هذيك الكلمة، كنقول ليه قولها لي ما تيبغيش يقولها لي. قال لي علاء راه حشومه الميمه. كيقول له يسخك علاء حبيبي، تيقول لي علاء حبيبي يسخك. علاء تيبوت بالضحك، خرج للزنقه وجابها داو القهوة. يلا الله يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم، دخلوا في المسكين مع ماسي. المهم السلام عليكم، كي دايرين؟ جا معاك صفر تي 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 لا ديال الصفر اخوتي نموت عليه. هذه جابتو لي واحد الحبيبة ديالي، بنتي كانت مسافرة، كبيتي الحبيبة ديالي وبنت صحيبتي، والله يحفظها كما تحفظ اللسان بين السنان، والله يحفظكم حتى نتوما. نهار خايب تصابوا غايبين، الله يسر امركم. هذا راه شراتو ليا في العيد وما جاتش عندي في العيد، عاد جات وجابتو ليا. يجيها الخير وتجيكم التيسير، والله يلاقينا بمحسن منا. بنت جارتي حبيب. ودابا نوريكم عباية زكية ونوريكم جاتني ريحه غالية وواعره. الله يعطيكم الخير، الله يحفظكم. ما جابتهاش ليا هي، جابتها هي، جابت لزكيه وما جابتش ليا انا. الله يعطيكم الخير، ولكن ديك الريحة راه غالية. الله يحفظكم. عندي شحال نقول لكم، عندي مكون راه شحال نقول لكم راه روعه، كنز، راه كنز عندك في الدار، وراه حاجة بسيطة ورخيصه وزوينه، وجربيها وردي عليا. حضري لي الكاميرا، حضري لي الكاميرا نوريهم. باش نكحز انا. كتبان؟ كتبان. ها انتم بناتي اللوبيا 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 اللوبيا، ها هي. درتيها شي حاجة قوية باش تبان. ها انتم اللوبيا حبابي، اللوبيا الله يعطيكم الخير. عندي الحليب ها هو، عندي الطحين ديال اللوبيا تترديه بحال الفرص، رانا درت منه وجربته 3 ايام 4 ايام، عرفتي كيولي وجهك بحال ديال التربية ومزنق. اللوبيا راه مجربينها بزاف المتابعين. وعندي العسل الحر راه حطيتها، تعاونتوا مع الفيديو وطلعتوه، الله يطلعكم للجنة. شكرا لكم، راه لحقتوه ل 100,000، وانا بغيت حتى هذا تطلعوه، راه فيه المنفعة واي حاجة. طلع لي الكاميرا نهضر مع بناتي. احبابي الله يعطيكم الخير، والله يحفظكم، والله يحفظ وليداتكم. راه كتخلي الوجه روعه، وبالخص الا درتي واحد القطيره د الحامض، واحد القطيره د الحامض، عرفتي ملي كتحيدي داك الماسك كتلقي وجهك تيبري ومزنق ومجبد وغوز، والله العظيم غوز. وهاد الموشطاج كيبان بيض حيت كنقيه من الشعر. الله يعطيكم الخير. ها انت بناتي، لاله بنتي، يمكن ديري معها دانون، يمكن الحليب عفوا، يمكن ديري معها دانون، ولكن العسل ضروري. بغي يمكن لك ديري معاه البرتقال، يمكن لك ديري معاه ماتريزو. راه شوفوا هذيك اللي الحتانه اللي درت. اللي لحقت المياه والصرف. الماء ديال الخيزو. الماء ديال الخيزو والليمون. شحال نقول لكم، ودخلوا الكومونتيرات وغتشوفوا اللوبيا جارت في عباد الله. صفات لهم البشرة ديالهم. انا راه عندي حر، هذا راه قريب يسالي ليا، تنحاول عليه. والله الا مخليينو على الماسكات. خلينا على الماسكات، واني الوجه هو كل شيء. نزيد اخواتي باش نولي احسن من مرت ولدي، نزيد شوية العسل. راه تنغير من مرت ولدي نبان احسن منها. الله يعطيكم بخير. راه تبارك الله تبارك الله تبارك الله، راه كي كترد الوجه، كي كترد الوجه غزال. سمحوا لينا على الصداع جيراننا هادو سمحوا لينا على كيصلحوا. انا واحد خينا حل واحد القهوة، عرفتي كيقيل يصلح فيها، كيقيل يخبط ويعيط على من يخبط معاه، عيط على اللي خبط. ازعاج المواطن. ياك الوالد. راه قبيلة قلت لي دخلنا عليك والله، قلت لي صدعتيني صدعتيني، قال لي حاجة سمحي لي، وقال لي صدعتك بقيتيش تجي عندك، قلت لي والله حتى كنجي، حيت عنده حانوت اخر، عنده شي حانوت كنا كنتقداو منه، حيت دار فيه الخدامة وهو قاعد في القهوة كيصلح فيه ما كيشوفنيش. تيقول لي توحشتك الحاجة توحشتك، قلت لي انا توحشتك. بحال ولدي، قلت له قد ولدي، ولدي انا كبر منه بشي عام. ها انتم، ها الكريمة، ها اللوبيا، ها انتم، ها انتم احبابي. دوري لي، نوضي دوري لي، ديريها انت بنتي. دق السكات، دايما تكوني ديري الماسك ديالك ما تهضريش. تنحيد درتي ونكمل. الله يعطيكم الخير. يلا الله يحفظكم، غنخليه ينشف ونغسلو ونتلاقى معاكم. الله يعطيكم الخير. بعد ما يكرم على وجهك راه كيدير بحال الجبيرة، رشيه ودوري، رشيه بما ورد وسيري دوري، عاود رشيه بما ورد سيري دوري، ورشيه بما ورد كتلقيه في زق، كتلقيه وجهك كما كانت تطلق، حيت هو ملي كينشف كيدير بحال الجبيرة. شوفوا البيض كي داير، شوفوا يا سلام، شفتوا؟ ها انتم شتو الوجه كي كيتنقى، شتو الوجه. ديروها جربوها اللوبيا بهاد الطريقة اللي تشاركت معكم ماما، ما غاديش تستغناو عليها. كتخلي لك الوجه صافي مراية كيشعل، ما فيه لا بقع لا شوائب لا تجاعيد، كتجبد لك البشرة، كتنقيها وكتصفيها. جربيها ما غاديش تندمي، مستحيل تندمي يا لاله. يلا تكمل بالغسيل ونتلاقاو. بنتي لاله بنتي، ها انتي بعد ما درتها وغسلت وجهي ودهنته كريم نيفيا، كريم نيفيا، عرفتي كي كتخلي الوجه كتخليه واعر. الله يعطيكم الخير. يلا ما تنساوناش بال like. يلا ما تنساوناش بال like وبصحتكم، والله يحفظكم، وديروه جربوه وردوا عليا. وديري اللي عندك الليمون ولا قطيره الحامض، راه اش نقول لكم، انا ما عندي لا حامض لا ليمون اليوم. انا قضيت بهذا الشيء عطاني نتيجة، انا جيت نقولها لكم. الا ما جربت الحاجة والله لا وريتها لكم ولا شفتوها. يا انتم يلا. يلا. يلا الله يحفظكم، الله يلا يسلم بركوا عليكم. دابا على هذيك ال like وهبطوا كتبوا شي commentaire زوين بحالكم على الله لياتي. يعطيكم الخير. مرحبا بكم الله العزيز يحفظكم، الله يحفظ الغالي. وليداتكم. شكرا لكم، الله يحفظكم. يلا bye bye.